السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد في البروجي ديالنا ولا الدورة ديالنا اللي هي دورة انجولار جي اس. في الجزء السابق كنا بغيناه شفنا كيفاش درنا لا سوبرسيون، فانا حيدت داك ستاتيو اللي بغيت نحيدها، فانا كنت مخدم بها يعني غير باش زدنا السويتش. فدابا الا بغيتي كما قلنا يعني تسبرميها غير سبرميها، فهي يعني غير باش وريتك السويتش وصافي. فاول حاجه غادي نديروها غادي نمشي للبي اش بي، حيت انا كنفضل انني نبدا بعدا بالا بي اي وعاد من بعد نهضر في حاجه اخرى. فغادي نجي لهنايا الفيشي ديالي ولا لو دوسي ديالي، وغنزيد واحد الفيشي نسميه find contacts بي اش بي. فغادي نزيدو، فغادي نكوبيو ونكولي الكود، حيت عندي نفس الكود اللي سبق ودرناه، ما كاينش شي تغيير اللي هو كبير، ففقط التغيير كاين في لاروكيت. فكنريكوبيري التيرم ولا السيرش يعني اللي غيدخل ليوتيليزاتور. مثلا انا دخلت هنايا كنقلب على الصمادي، فانا غادي نريكوبيري هاد هاد التيرم، هادي هي هاديك الصمادي غنريكوبيريها، وغنقول select all from contact where no like، فكيبدا اولا كيسالي بالصمادي. فهاد البورسنتاج يعني كيبدا ولا كيسالي، ومن بعد ملي كنريكوبيري داك لي زوتيليزاتور فكنحطهم فهاد يعني فهاد ولا داك لي كونتاكت غادي نحطهم في الاراي كونتاكت، فكنخدم بالريزالت. فما هادشي راه سبق درناه في كيت كونتاكتس، كنخدم بوايل، ومن بعد كل خانه ولا كل يعني في الاراي ديالي كل اندكس فكنعطيه حاجه وصافي، وكنرجعهم سو فورم ديال جيسون. فهذا ما كان. فبالنسبة لهذه هي ممكن أنك يعني دير دابا بوز، تكوبي يعني كوبي غير جيت كونتاكتس، فراه نفس الشي، وكوليها عندك، وفقط بدل هادي زيدها وبدل لا روكيت. أما الشي الآخر فراه غادي يبقى هو حتى إلا شفتي هادشي راه هنا يبقى هو، فقط غادي تبدل لا روكيت وغادي تزيد هاد التيرم هذا اللي هنا وتبدل لا روكيت. فما كاين حتى شي حاجة اللي هي جديدة، فغير باش تربحو الوقت وصافي. فدابا ملي زدنا داكشي فغادي نجي بعدا كما قلتلك يعني نحيد داك، فانا بغيت نحيد داك يعني داك الريشيرش، فغادي نشوف نحيدو ونزيدو عندي. فحيت بيني وبينك ما عقلتش كيفاش درت لها باش جات تحت معايا، فخصني نشوفها عندي هنايا نشوفها عندي في كيسميتو في لو سيت باش نعرف بعدا كيفاش درت لها، حيت انا راني كنصاوب الحاجه وكنسى كيفاش درت صوبتها. انا كنعقل غير على داكشي اللي كنخدم به، الحاجه اللي ما كنخدمش بها فصافي كنخدم بها مره وكنعاود ننساها، تعاود تفكرني فيها غدا تلقاني نسيتها. فغادي نزيد هنايا قلنا داك لو شون، فغادي نجي نقلب عليه بعدا عندي هنايا فين عندي في الاب كومبوننتس. فحيت انا الانجولار يعني انا ما كنخدمش به باش نكون صريح معك، وانا ما كانش عندي معاه من البدايه ديالي، فما كانش عندي مع الانجولار. وانا درتو غير حيت شفت الناس باغينو، وفاجئني انا ملي درتو تفاجأت ملي لقيت بان كاين التفاعل معاه. تفاجأت انا، زعما قلت انا راه ما في النهار الاول فاش حطيته قلت راه ما غيسوق له حتى شي واحد، قلت راه غير كنضيع الوقت ديالي. ولكني صدقت بانكم كذبتوني. واخا غادي نزيد الفورم ديالي هنايا، نشوف بعدا شنو عندي هنا. عندي غير الفورم، غادي نجي بعدا نزيد واحد ديف نقول لها ديفلكس، وهنايا غنقول justify تيري content تيري center، و justify ماشي justify line content centers. صافي هذا مكان، وغادي نزيد في وسطها هادشي. نشوف دابا شنو غادي يعطيوني، كنعينو على ميت اكتيليزا نشوفو شنو غيعطينا في هاد لو شون هذا. خصو يتبدل من تما ويجي لهنا. فبعدا انا واش درتلو كات ولا درتلو غير المهم نشوفو بعدا شنو غيعطينا نهضرو.
فعلى ما يدوز هاد الاخر لما يدوز هنا على هاد 54%. تك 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 هنا على ما يتاكتواليزا. فهو انجولار مزيان ماشي مزيان غير واخص تكون نتا دابا كل واحد كيفاش فانا بالنسبه لي الرياكت هي احسن ما كاين. الرياكت فاش كنكون خدام فيها كنكون مرتاح، نقدر نخدم بلا ما نرجع للكود لا محزنون، فكنخدم مباشره. ولكن فاش كنخدم شي حاجه اخرى كتضطر انك يعني ترجع للكود مره خصك تشوف شنو كاين تما. فربما هادو غادي نديروهم في ديف، كل وحده في ديف ديالها باش يدخلو، باش غادي تافيشاو وحده اختها. انا راني داير لا اف فليكس، خصني ندير لها الديف، نديرو لها الديفليكس باش عاد تجي وحده. داكشي انا علاش كنشوفهم انا. خاصها الفورم خاصها تجي هنايا حدا الاش 3 ولا شنو هو هداك، ولا اش 2 اش 3. فنعينو على ما يعطينا 54%. فهي هاديك، وبقالنا هادشي اللي بقالنا غير داك الروشيرش، وغادي ندوزو مباشرة للكونيكسيون لوجين، اللي حتى هو ماشي شي حاجة، حتى هو تقريبا مواتي. مازال عندي غير داك الاشكال ديال الريديريكسيون، مازال ما خرجش. ما كانش غادي نشوفو شي حل بسيط اللي نديروه. فدابا هو هنايا لو شون، ولكن justify content هنا غادي نديرو between space between، وهادي غادي نعطيوها واحد mb جوج، يكون عندها واحد المارجين بوتن باش متبقاش لاصقة في داك، متبقاش لاصقة في هاد الطابلة هادي، فهاد الطابل تهبط شوية لتحت. فدابا ملي غندير الريشيرش ديالي، فغنكليكي على البوطون ريشيرش، فغيتافيشا كيف شفنا في داك الفيديو السابق اللي كنا شفنا على الاخر، على اللي كنت شفت داك الديمو ديال لافان ديال لابليكاسيون ديالنا. فبالنسبه للشون فخصنا حتى هو نربطوه بواحد الفاريابل اللي غنزيدوها، وهاديك الفاريابل اللي غنزيدوها فغادي نزيدو ايضا واحد الفونكسيون اللي غتسمى find contact، حتى هي غنزيدوها للبوطون. فدابا حسن مزيان، فهذا شد بلاصتو هنا، ودابا راه حنا مزيانين. فبالنسبه لداك مارجين بوتوم هذا فنقدروا نزيدوه لهاد الديف هادي، هي اللي غادي يخدم فيها ماشي ودابا نعم سيدي غادي ندوزو مباشرة الى الموضوع. فعندنا هنايا في الانبوت قلنا غادي يكون فيها واحد الانجي موديل. فراه شفنا يعني كيفاش زدنا الانجي موديل، يعني باش نربطها بواحد الفاريابل غندير انجي هكذا موديل، ومن بعد نعم سيدي داخل الموديل هنايا غادي نسمي شنو نسميو الفاريابل. انا غادي نسميها على سيدي نشوف هنا، فغندير هكذا كنزيد شويه غادي نجي لهنايا ونسميها سيرش تيرم، يعني داك الكلمه اللي غيدخل اليوتيليزاتور. وهنا عاوتاني في البوطون غادي نجي باش نتفادى هاد المشاكل ديال انك كتدخل في الكلاس. غادي راني هنايا، فغادي نجي لهنايا وغادي ندفع واحد شويه لتحت، وغادي نقول عاوتاني في الكليك منين نكليكي على البوطون ديالي فغادي تنفذ واحد الفونكسيون اللي غنزيدوها واللي سميتها find contact. فمعرفتش اش جاب هادشي لهنا، طلع صاحبي الفوق وهذا هبطوه لتحت. ففايند كونتاكت، بالنسبه لفايند كونتاكت قلنا غادي نزيدوها، فهنايا كان اكزيكوتوها ماشي بحال الرياكت ما كتاكزيكوتاش.
فهنا كنكزيكوتي لا فونكسيون. فدابا غادي نزيد الفونكسيون ديالي، غادي نزيدها هنايا في هوم كومبوننت. فانا غادي نحاول في هذا الفيديو ندير فيه كلشي، يعني باش ندوزو مباشرة ابتداء من الفيديو القديم، فندوزو لكسميتو اللوجين. فقلنا نعم سيدي غادي نزيد بعدا اول حاجه، بعدا نزيد الفايند كونتاكت، نزيدها في هنايا. تقدر تبدل السميه او دير نفس السميه نتا اللي بغيتي. فايند كونتاكت غادي نزيدوها هنايا في واش تيدرنا عاوتاني الاخر، درنا الزومين. فقلنا نعم سيدي غادي نجيو نعم سيدي غادي فتقريبا نفس الشيء اللي عندي هنايا، نفس هادشي اللي عندي هنايا، فقط غادي ندير بعض التغييرات. قلنا غادي نهز هادشي كامل اللي هنايا، وغادي نزيدو عندي هنايا في التيب اللي غادي ترد لنا، حيت حنايا هنايا في الاخر في هاد الراي هادي فين هي في السيرش هنايا، فكنريتورنيو الراي ديال لي كونتاكت. فالراي فيها بزاف ديال لي كونتاكت، فهنا في التيب ديال الريتورن ديال الريتورن فخصني نحدد بانني غادي نرجع هنايا الراي ديال لي كونتاكت. فيا ربي يعطينا يا ربي.